قلت لك لا تعمل هيك، قلت لك لا تورط حالك، ضليت لحتى عملت هيك، انبسطت؟ لحظة شوي، ايش هالصوت هاد؟ شبك؟ شو سمعت؟ لا لا ما في شيء، ما في شيء. سمعت صوت غريب طالع من الخزانة. سكر شوي برجع بحكي معك. يلا سلام. شو هالصوت هاد؟ غريب، فاضية، ما في شيء. منين هالصوت كان عم يطلع لك؟ أنا عم بيتهيألي من برا يعني، والله سمعته من الخزانة يعني. غريب والله، والله سمعت صوت أنا. إيه لا، إيه لا، هي كتير، هي كتير. مين فتحوا هاد؟ ما في غيري بالغرفة. كشفتك. ايه ايه ايه، شو بك؟ ايش في؟ لك انت غبية انت، رعبتيني. ايش بدك؟ تعال بسرعة، قال امي الاكل جاهز. تعال يخرب بيتك. هي الأوضة ما عاد اقعد فيها النوب، انا نوب ما عاد اقعد. ايش هالصوت هاد؟ ايش هالصوت هاد؟ ابو عبيدة، ابو عبيدة، ابو عبيدة. شبك؟ شبك؟ شو في؟ ولك انت بتنام ما بتحس على شيء منوب؟ بشو بدي احس يعني مثلا؟ ايش في ليش؟ في صوت غريبة برا سمعتها انا. لا اله الا الله، انا ما سمعت شيء، ما في شيء، ما في شيء. ولك متأكدة؟ ولك متأكدة حتى ولك سمعت بإذني. شلون هيك؟ لك هلا انا بعيني شفتها بالمراية، شفت حدا واقف هون. والله مو تهيؤات. لك فايق ماني نايم. مين فتح الباب خبطه؟ إيه؟ لا في شيء، في شيء. قولي دخيلكم، قولي. ام عبيدة، قومي اعملي لي كاسة شاي. يلا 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 فورا، يلا يلا. امي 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 امي، شو بك؟ شو في؟ مالك حاسة في شيء غريب عم يصير بالبيت؟ شلون يعني؟ ما فهمت عليك، فهمني يا شو؟ من الاخير انا حاسس، مو حاسس، انا متاكد البيت هذا مسكون. كيف يعني مسكون؟ لا مجنون انت، مجنون. كنت قاعد بالغرفة، الخزانة صارت تفتح وتسكر لحالها، التخت صار يمشي، انا بالحمام تخيلت حدا واقف وراي، ولما فتلت ما في حدا. متاكد البيت مسكون. لا لا ما في شيء، ما في شيء، روح نوتشي انت، ما في شيء. ماشي، بس يصير معك شيء ابقى بتاكدي انت. ماشي. صح بيحكي، انا من امبارح اصلا عم بحس بشيء غريب بالبيت والله. قل هو الله احد، قل. ابو عبيده، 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 شو بك؟ شو في؟ المطبخ مسكون، المطبخ مسكون، في شيء عم يصير غريب، هذا شيء دايما صار. مسكون؟ مسكون؟ ايش هالحكي هذا؟ صدقتي؟ انا بغرفتي قلت لكم عم يصير شغلات كثير غريبة، صدقتي هلا؟ وانتو كمان؟ انا كمان، انا جاي على البيت كان في حدا عم بلحاني، لحتى طلعت على البيت ورجعت راجع حتى حسيته لاخر لحظة عم بلحاني. قولي قولي، شفت؟ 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 شو بدي اقول انا؟ شو بدي اقول؟ مهبولة وخلفت مهابيل، ما رح تخلف دكاترة، يخرب بيتكم من حالكم بتجننونا انتو. مين كان عم يخنقني؟ مين كان يخنقني؟ لا في شيء، في شيء، قولي قولي دخيلكم، قولي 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 دخيلكم، الحقوني الحقوني. شو بك انت كمان؟ طالع جني كمان؟ شو عرفكم؟ انتوا كمان طالعكم؟ كنت نايمة على التخت في واحد كان عم بخنقني ولما قمت اختفى. لك حتى كنت بالحمام وفي حدا كان واقف وراي منظره مخيف كثير. صدقت الحكي بقى؟ صدقت الحكي؟ الله يخرب بيتك، خوفتي اولاد، هدونا بقى. قالكم شيء؟ روحوا ناموا كلياتكم، روحوا كلياتكم ناموا. امكم شكلها خرفت، بلشت تخرف منيح، روحوا. انا رايح نام، انا رايح نام. وانا رايحة كمان، وانا رايحة كمان، وانا كمان وقفت علي، خدني معك احسن ما ضل فايقة. وانا كمان رايح انام، استنوا خدوني معكم. يبلش الفيلم يطلع. هاي الشيبس كمان. الجن مسكون. مين عم دق الباب هالوقت؟ مين بده يجي بهالوقت؟ يلا يلا، مين؟ مين؟ غريبة، مين دق الباب لكن؟ مين دق الباب؟ ايه لا بقى، في حدا عم يلعب معي انا اكيد. مين عم دق الجرس وبروح؟ الله يخرب بيتك يا ابو علي، بدك تخلينا نصدق عن جد، والله بتخلينا نصدق عن جد انه البيت مسكون.